مساء الخير. يا رب أسطورة النهاردة تعجبكم. هي طويلة حبتين فيلا بينا نبدأ. النهاردة هنتكلم عن نشأة الآلهة وإيه اللي حصل بالظبط خلى الآلهة دول موجودين وكل الأساطير دي تظهر. الإغريق زمان كانوا معتقدين إن الكون ده ظهر فجأة، وإن ما كانش موجود وقتها غير الظلام اللي هو إيريبوس، والليل اللي هي نيكوس، والسماء اللي هو أورانوس، والأرض اللي هي جايا. وفجأة قرر الظلام والليل إن هما يتجوزوا. أنا عن نفسي مش عارف إزاي، أنا شايفهم حاجة واحدة، بس ما علينا. نتج من الجوازة دي إيروس إله الحب اللي بيصيب الناس بالعشق عن طريق سهم من سهامه. وأول حد اتصاب بالعشق ده كان أورانوس وجايا، فحبوا بعض وقرروا يتجوزوا ويعمروا في الأرض. وفعلا خلفوا أطفال كتير بأشكال مختلفة، زي المسوخ اللي كانوا ب100 دراع و50 رجل، والمردة اللي كانوا بعين واحدة، والتايتن بس دول كانوا حلوين شوية. أورانوس كان خايف على العرش بتاعه من عياله، فقرر يلمهم كلهم وينفيهم في جوف الأرض. بس من ضمن التايتن كان في واحد شجاع حبتين وقلبه جريء، قرر إن هو يحارب أبوه ويخلص عليه ويستولي على العرش. وده كان مين؟ كان كرونوس، وفعلا قدر يعمل كده. وبعد ما استولى على العرش اتجوز أخته ريا، زي ما بقولك كده بالظبط. ونتج عن الجوازة المهببة دي 5 أطفال، 3 ذكور و2 إناث. بس كرونوس كان زي أبوه بالظبط، برضه كان خايف على العرش، هذا الشبل من ذاك الأسد. فقرر إن هو ياكل عياله كلهم عشان يحافظ على العرش بتاعه. بس استنى يا عم كرونوس، كما تدين تدان، وشوف اللي هيحصل لك. ريا حملت للمرة السادسة، والمرة دي قررت إن هي تعمل حيلة تخدع بيها كرونوس، فجابت حجارة ولفتها بقماش وادتها له على أساس إن ده ابنه فياكله. وأخدت الولد وخبته في مكان بعيد، واللي رباه حريات الجبل. وكبر الولد ده وقرر ينتقم من أبوه على اللي عمله في إخواته. ومين الولد ده؟ زيوس، اللي هيبقى بعد كده كبير الآلهة. زيوس راح لأبوه ودخل بطنه بحيلة ما، وقدر يطلع إخواته على أساس يعني إن هم لسه عايشين. وفي مصادر تانية بتقول إن هو اداله مشروب عبارة عن عسل وملح، فتقي عياله وخرجوا. زيوس اتفق مع إخواته إن هم يتخلصوا من أبوهم ويقضوا عليه. بس كان من ضمنهم واحد جبان حبتين وقال أنا ماليش دعوة، أنا الحمد لله إن أنا خرجت سليم. فزيوس والأربعة التانيين فعلا اتفقوا على الخطة دي، وقرروا إن هم يحاربوا أبوهم وأي حد اعترض على الخطة ويخلصوا عليهم. والحرب دي دامت لمدة 10 سنين. قدروا فعلا يتخلصوا من أبوهم وكل اللي اعترض عليهم. وبعد كده عينوا زيوس كبير الآلهة، بما إنه هو يعني صاحب الخطة العظيمة دي كلها، وادوله الصاعقة اللي بقت رمزه بعد كده اللي هي الشوكة الثلاثية. وزيوس هنا قرر إن يكون المقر بتاعهم موجود على جبل أولمبس. وكان الآلهة اللي موجودين وقتها هو زيوس وإخواته اللي هم هيرا وبيسيدون وديمتر وهيستيا، بجانب بعض من أبناء زيوس زي إيرس وديونيسوس وأبولون وأرتمس وأثينا وهرمس وأفروديت. ودول كانوا ال12 آلهة الرئيسيين أو الخالدين، بجانب بعض من الآلهة التانية برضو. طبعا احنا هنتكلم عن كل الآلهة دي بالتفصيل ولكن في فيديوهات تانية. ولو كملتوا الفيديو للآخر ريت تعرفوني الفيديو عجبكم ولا لأ.